نقلبه كويس جدا. عايزين السكر اللي معانا ده كده يدوب، واحط اللون الاحمر حسب الدرجه اللي انت عايزاها. خلاص كده اهو السكر بتاعنا داب، وظبطنا كمان درجه اللون اللي احنا عايزينها اهي، بقت معانا بالشكل ده كده. لو عايزه تقليها شويه يعني اللون، بس الحقيقه ده اللون المناسب يعني. هنرفعها على النار كده، يلا بينا كده على النار نرفعها ونشوف هنعمل فيها. بس كده يا بنات اهو الكراميل بتاعنا كده اهو على النار. هنسيبه طبعا من بدايه غليانه من 5 ل7 دقايق بالظبط، هتلاقيه تقل وبقى القوام المناسب اللي احنا عايزينه. تمام، هنزله بقى على النار، احطه في بوله ونرجع بقى نشوف هنعمل ايه في التفاح. خلاص كده يا بنات اهو الكراميل اللي معانا بصي برد، بصي القوام بتاعه. طبعا ما ينفعش خالص خالص نحط